يا رجال البناية انشمست شمس، لك الله وكيلك صرت اخجل دل حدا على بيتنا، كل ما بدل حدا بيقول لي بناية سلمى. الله لا يسلم فيها ولا عظمه. إيه طيب شو نعمل؟ شو الحل برأيك؟ كل واحد بينزل ليشتكي على الصوت العالي بفوت وبكمل سهرته عندي. ايه اذا هيك فوت خدينا طريق. لك حل عني يا حاج تضربني من نية مشان شغل بيتك، روح تزوج يا اخي وحل عني. لك يا بنت الحلال انا مو قادر الحمل، ارجوكي. شغل العيون الواحد، تحديث ودوير، تحديث ودوير. تفضل. تحديث ويسلم. عن جد من يد ما انعدمها، تخيلي انه طعمتها شاي. عم نمزح لو شو بك؟ ليش هيك قلبي خلقتك على القناة الثانية؟ شو بك شو في؟ اسمع لقلك، بدك تلاقي لي حل لهالقصة. حل؟ حل لشو؟ حل لهالجارة السايبة اللي كل شوي فايت لعندها حدا شكل. اوهو، ما عاد نخلص من هي القصة. لك يا روحي ما بتعرفي، بجوز فاتحة بيتها مضافة، المخلوقة قلبها لله، بجوز عندها قرايبيننا بيعلقوا مع بعضهم، بيجوا لعندها بيتصالحوا. لك انت شو عم تحكي من كل عقلك مصدق؟ قال شو هي بتقول انه هدول الشباب الفايتين طالعين لعندها قرايبينا. لا والاحلى من هيك، بتتذكر وقت طلبنا الشرطة هذيك المرة واجت لعندها، طلع فعلا الشاب اللي عندها ابن عمها. العمى يضرب هذا صحيح. ايه طيب يعني شو الحل؟ شو نعمل؟ هلا انت من كل عقلك مصدق انه هالشباب الفايتة الطالعة هدول قرايبينا؟ لك يا روحي انا ما بتدخل بقرايبين العالم ولا بتدخل في في في, في قصصهم، يعني طب ما بعرف شو نعمل، شو الحل برأيك؟ يا رجال البناية انشمست شمس، لك الله وكيلك صرت اخجل دل حدا على بيتنا، كل ما بدل حدا بيقول لي بناية سلمى. الله لا يسلم فيها ولا عظمه. إيه طيب شو نعمل؟ شو الحل برأيك؟ ما لنا غير نعمل مثل ما عملوا جيراننا، منبيع البيت وبنخلص من السيرة. يا ستي بالصدفة امبارح وأنا مارق عم لمحت الدلال فوزي، عم تخيلي سألني قال لي بدك تبيع البيت؟ لأنه في تحت إيده زبون قال بده ببناية سلمى. شفت؟ ولك حتى أنت عم بتقول ببناية سلمى. مو أنا هو قال. آخ آخ بس خلص دق له وقول له نحن جاهزين نبيع فورا. إيه بس على هوا ما فهمت منه إنه الشرة ما معه يدفع أكثر من 100 مليون. بس 100 مليون؟ البيت بيسوى أكثر من هيك بكثير. لك بعرف. طب يا روحي يعني خلينا نشتري راحة بالنا يعني، والرزاق الله. ماشي اتكل على الله. موافقة يعني؟ موافقة. أنا ماني موافق، أنا الرجال بالبيت كل شوي عم تقولي لي أنت يا رجال يا رجال، يعني أنا الرجال، خلي لي رأيي ولو مرة واحدة. اشرب شاي اشرب. اقتنعت. أهلا، هذا أنت وينك يا زلمة؟ رحت لعندك على المكتب قالوا لي أنت عنا بالبناية، شو عم تعمل عنا؟ ولك كيف ما بدي اجي لعندكم على البناية؟ ولك هي البناية إيه فيها شيء بسر القلب والخاطر. لا لا يا سيد فوزي ما حبيتها منك حتى أنت. أخي شو هالسلمى حلوة، لك يا أخي حلوة نيالكم. لك أخي لا نيالنا ولا شيء، أخي المهم لاقي لنا تصريفة لهالبيت لأنه فعلا الوضع لا يطاق. شو قررتوا تبيعوا؟ أخي إيه قررنا. أخي اسمع لقلك، الزلمة ما معه إلا 100 مليون، ها؟ ما تعذبني. أخي موافق، 100 مليون 100 مليون، المهم نخلص من بناية سلمى وقرف ضيوف سلمى. ماشي خلص، بكره بنجيب لك الزبون وبنكتب لك العقد إذا بدك. موافق. خلص اتكلنا لله. ونعم بالله. على راسي. سلامات. ايه ليك ليك. نعم. ما تنسى سلمني على جيرانكم. ايه ماشي وصل. سلام. سلامات الله معك. والله إذا هيك زباين سلمى فعلا سلمى. عاصم شو؟ تأكدت من الأغراض كلهم؟ لك ايه لكان صاروا كلهم بالسيارة، يلا ناطريننا خلصينا يلا. لك وين جيراننا؟ شايفة نقل وعتالة، خير شو القصة؟ تركنا لك البناية باللي فيها ست سلمى، تتهني. تركنا لك البناية باللي فيها ست سلمى، تتهني. خير ان شاء الله، شفتوا شي مني مو منيح لا سمح الله؟ علينا اذا شفنا شي منك، اعوذ بالله يحرم عليكي، والله ولا شفنا منك شي ابدا. امشي عاصم امشي. خليني ابهدلها شوي. ولك امشي. ماشي. مرحبا. الهي. شو بو هاد؟ ليش ما رد؟ يا مرحبا. اهلين فوزي. كيفك يا قمر؟ وهي طفشت لك بيت عاصم كمان. ايه برافو عليكي. اعطيني حصتي يلا. ايه ولي على قطاطك ما بفوتك شي. وهي دفعة من حصتك، ما كنت جيبهم كلهم مشان ما حدا يشك فيني. هذا غير اللي عم تاخذيه من الشباب. طيب. شو عجبوكي ها؟ ماشي الحال. المهم هلا نحن بيعنا كل الجيران بيوتن هون، ومهمتك هون خلصت. شو يعني؟ في شي جديد؟ لكن حاطط لك عيني على بناية بنص الشام، كل شقة بتسوى هديك الحسبة، واستأجرت لك شقة هنيك. ما ضل عليك إلا تضب أغراضك. حلو الكلام، جاهزة، فايتة ضب ثيابي. لك استني، فوت بساعدك. يلا. صالح، صالح، يا صالح، صالح قوم. لك شو هالنوم هاد؟ معقول مالك سامع؟ صالح قوم. شوفي شو هالاصوات؟ شو فاتحين ديسكو جديد بالحاره يعني؟ لا والله، وانت الصادق، هدول جيراننا قليلين ذوق اللي مواجهنا، هذا الصوت من عندهم. لا ما بعيونهم، هدول ما رح يستحوا يعني؟ هي مستأجرين وهيك كيف لو ملاكي؟ إيه قوم قوم حبيبي قوم انت احكي معهم. نزعوا لي نومي، الله ينزع مأساهم. والله مو بدي احكي معهم، بدي خلي ليلهم نهار ونهارهم ليل، لك انا يفيقوني من نومي. اخ ساس كثير سامع. والله لرب الارض فيكم يا جيران النحس يا قليل الذوق، لك بس الزلمة فيكم يطلع يواجهني. خير جارنا خير، أمانة لا تواخذنا، بس ما تكون الأصوات من عنا ضايقتك. لا أصوات شو، أنا بس كنت جاي أعرف مين جيراننا الجداد اللي معنا بالبناية. مايا، وبدلعوني ميوش، وسكنت جديد عنكم بالبناية. هو أنا دلعي صالح وباسمي صويلح. أنا اسمي صالح وبدلعوني صويلح، وأنا جديد، أنا قديم جاركم بالبناية، أنا كثير قديم، مستملك قديم بالبناية. طول بالك، هدي استرخي، والله شكله ضايق خلقك. شو رأيك تفوت تكمل السهرة عندي؟ لا أنا يعني ما حلوة فوتي لعندك بهذا الوقت، أنا يعني إلي اسمي ومكانتي بالبناية. اطمن، كل جيرانك جوا عندي. أوف، وشو عم يعملوا جوا؟ وشو بدهم يعملوا يا بعدي؟ عم يشربوا شاي، كل واحد بينزل ليشتكي على الصوت العالي، بفوت وبكمل سهرته عندي. ايه؟ إذا هيك فوت، خدينا طريق. تشكل قاسي قال طريق قال، ايه فوت فوت، كل الجيران عنا جوا، فوت. هي آخر واحد معنا بالبناية صار عنا. أهلين وسهلين. يا ربي كيف يعني اختفوا رجال البناية؟ طيب حدا منكم بلغ الشرطة؟ يا ربي على هالقصة، ما بعرف الله وكيل. ها ايه ايه ليكو كمان جوزي اجا، يلا bye bye. صباح الخير. الله لا يصبحك بالخير. ايه لك امبارح بعتك لحتى تروح تبهدل الجيران، ما بترجع لهلا، وين كنت؟ لك هدول جيراننا جداد طلعوا كتير أوادم وفي معرفة سابقة، هيك فتنا وحلينا الأمور برواق. يعني برواق؟ كيف يعني؟ يعني مثل ما قلت لك هيك فتنا أنا والجيران وحكينا بكل منطق ووضوح وحلينا الأمور برواق يعني. بس وحياتك إذا رجعوا عادوها كمان رح نحلها برواق. عم تسمعي؟ مين هالقليل الزول اللي عم يسعل بهالوقت؟ شبن حبيبي، يعني واحد مارق بالشارع وسعل، وين المشكلة؟ الدنيا وش صبح، في حرمة لسه العالم نايمة، ايه بدي اطلع وبدي انزع له عيشته كمان. انسى ليال، منيح اللي شفتك، الله يوفقك مشان هالغسيلات لاقي لهم حل على البرندة. ليش مضايقينك يا بعدي؟ يا انسى ليال، يعني انت عم تنشري هالغسيلات وعم ينقطوا لعندي على البرندة وانا رايح جاي عم بشطف، انكسر ظهري. ايش بدك يعني اعمل لك مثلا؟ بدك يعني اشطف لك البلكون ولا انشرن جوا البيت؟ عيني اذا مو عاجبك غير بيتك. غير بيتي؟ لك انا زلمة عزابي، يعني مو خرج شغل بيت، والله تعبت. ايش اساوي لك؟ روح اتزوج وحل عني. لك الله يسامحك، هلا هيك عم تحكي معي؟ بدال ما تحطي ايدك بايدي لنلاقي حلول للمشكلة. حط ايدي بايدك؟ إيه انا مشاكلي يلي براسي مو خالصة منهم، لسه انا بدي اشوف مشاكلك، حل عني يا. مشاكلك؟ لك اخ، لك انا الغلطة اللي غلطتها واجيت سكنت بهي البناية، لك لو ضليت عند اهلي مو احسن لي؟ أهلين جار، خير إن شاء الله. والله سلامتك يا جارتي، بس مو معقول هالبلوعة هي اللي عم تنقط على هالجليات، أنا كل يوم بدي أجليهم 10 15 مرة، ما بيصير هالكلام. يو، عن جد عم تحكي؟ بدك يعني روح اجلي لك إياهم يعني؟ عفوا يا أنسة ليال، أنا هي المسخرة تبعك مالي قدها، يا ريت تلاقي لي حل للموضوع please. لك حل عني يا، حاج تضربني من نية مشان شغل بيتك، روح تزوج يا أخي وحل عني. لك يا بنت الحلال، أنا مو قدر هالحمل، أرجوكي. لسه كل يوم والتاني مشاكل، كل يوم والتاني مشاكل، احل عنا يا. عم تسكري الباب؟ بسيطة، لك ما بكون عصام إذا ما خليتك تمشي وتحكي مع حالك. نعم شو بون هدول؟ ما بعرف أبصر، لسه امبارح كان عرسون. خير جار، شو في؟ وأخيرا تجوزت وعملت اللي براسي، ما بتتخيلوا قديش كنت مستني هاللحظة لآخذ بتاري منها. شو عملت فيها؟ ما عملت شيء، قالت لي تجوز تجوز، هي تجوزتها. كتر خيرك يا جار، والله عطيتني فكرة خليني انتقم من جارتنا منيرة اللي عم عوفتني حياتي. روح يا جار، اعمل اللي براسك. كتر خيرك جار. ايه هلا مفشلتي. تضربني من نية كل يوم الثاني، لا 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 لا. يعني مشكلة مشكلة وكل يوم تضربني من نية، احل عني يا زلمة. من نية؟ الله يلا. شو اسمه الرحم بستان بسموه ما هيك؟ بلاها الرحم. البطن بستان. الرحم حسيت أو قيصرية صارت. انت ليش هيك عم تفوتي بالعرض؟ في عندها هم؟